ايه سهر، احكي لنا شو هالمشروع اللي عم تقلنا يا اختي؟ ها حكيت لك؟ ايه. والله يا ابن عمي انا عم افكر انه صار من الضروري عربية التاكسي تبعي اني بدلها باعتبارها صغيرة وصارت عتيقة. والله معك حق، لأنه شكله لا بيجيب ركاب ولا بيرضيهم كمان. مزبوط، لأنه سيارات التاكسي جديدة ملية البلد والحكي بسرك ما عاد حدا قبل يركب معي. يا سيدي على راسي ثم عيني، بس قل لي هالمشروع اللي عم بتفكر فيه حضرتك قديش بكلف؟ شو مشروعك بكلف؟ والله يا سيدي بعتقد من الضروري يكون بإيدي مبلغ نقدي حوالي 4-5 ليرة مشان ادفعه للوكالة عربون واسحب عربية من هني. شو رأيك يا خيي؟ إن شاء الله يكون معك زيادة. لا لا أرجوكي، أنا ما بحب ضايق ابن عمي وأحرجه. لا لا، لا أنا مو هذا الموضوع. استغفر الله، ضيقة ما في أبدا يا سهري. أنا شايل 2000 ليرة للطوارئ، يعني ما قال لزوم، فإذا كان بتفش ضيقتك فيهم أنا مستعد أتضمن تحت أمرك وأي خدمة. الله يخلي لنا إياك يا خيي ولا يحرمنا منك أبدا. وبتكون فضلت على طرة طربوش. لا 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 شو الحكي؟ لا لا لا. طيب سيدي، وين بتكون حضرتك بعد ساعة لأجيب لك المبلغ؟ تسلم لي عينك، أنا عامل الموقف تبعي قدام قهوة الانشراح هي هون بالحارة. ايه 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 عالي كثير. طيب أنا بكون هني. طيب سهري بعد ساعة بكون عندك. ممنونك كثير. بكون معك تحت أمرك. الله يخليك يا سيدي. يلا السلام عليكم. يا خيي الله يديم يا الله يا أختي ما تحكي هالحكي، أنا هيدا مجبور ولو سهري. تسلم لي عينك يا سيدي. الله معك، شرفت يا ابن العم، مع السلامة. ايه الله يخلي لنا اياكي ويخلي لي اخوكي يا رب. بس انا شايف ان ال2000 ليرة ما بيقدوا. صحيح ما بيكفوا، ما بعرف كيف بدي ادبر حالي بقى. كيف بدك تدبر حالك؟ كيف؟ ما ندبرنا. وقف لك يا رجال، وخذ هيدي بيعها كمان. اعوذ بالله، شو عم تحكي؟ مستحيل. ولو في فرق بين الرجال ومرته. صحيح ما في فرق بين الرجال ومرته، لكن شو لك؟ بكره الله بيفرج عليك وبتتبحبح وبتجيب لي مثله واحسن. روحي الله يرضى عليكي ويخلي لي اياكي ويدم لي اخلاصك يا رب. ويخلي لي اياك يا رجال. خذ. ايه. وهلا اتني يلا روح تيسر. العربية وين موقفة؟ العربية واقفة، معلش موقفة قدام القهوة وغوار داير باله، إذا إجاني طلب رأسا بيصرخ لي. منيح لكن ما زال السيارة هون واقفة. تاكسي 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 تاكسي؟ نعم تاكسي. شلون سمعتني؟ خدني مشوار. اخذك مشوار؟ نعم. بالتاكسي؟ ايوه. هذا التاكسي ما بياخذك مشوار، هذا الله بياخذك فيه. شو عم تحكي؟ والله هذا صاحب هذا التاكسي، انا مو صاحبه، انا ناطور. صاحب هذا التاكسي بيقع بالنقطة، مشان هيك افركها احسن لك، لا إلك غير تاكسي. مشكور يا خيي. العفو. السلام عليكم. الله معك. تاكسي تاكسي. هاي صرنا مدفرين 4 زباين لحسني البرزان اليوم. تاكسي. لك شو يا غوار مطول؟ شو بيظهر حسني البرزان ما اجى؟ لا سيدي ما اجى، قال شي المعلم ابو صياح. قال ايه، قال خليك واقف هون لحتى يجي حسني البرزان. يا اخي شلون بدي ضل واقف هون ناطر له السيارة؟ إيه شو انا ناطور ابوه؟ الشغل بالقهوة فلت جوا. يا اخي المعلم ابو صياح بحب حسني البرزان، انت شو بدك بهالشغلة؟ خليك واقف هون. بدي لاقي طريقة أنا أفرط هالحب هذا بين معلمي أبو صياح وبين حسني البرزان لا أقدر أنجح. شوف يا غوار، أنا ما دخلني بهالشغلة. لا أنت ما دخلك. كن مع خبر. تاكسي تاكسي، اركب معنا مرة والأعمار بيد الله. تاكسي يلا ما استغني عن حياتك، بسفرة واحدة بنلبي لك طلبك. تاكسي تاكسي تاكسي، أنت يا أخ تاكسي تاكسي، اللي بده ينتحر على الاسعاف سيرفيس فاصل. تاكسي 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 تاكسي. مرحبا يا خال. اهلا يا خال. دخلك؟ نعم. بتعرف لي وين قهوة الانشراح؟ مالك شايفها قدامك؟ وليش عم تخانق؟ على كل حال ممنونك. تعال ضربنا. واقف لك. شو في؟ انت بدك تفوت لعند مين بقهوة الانشراح؟ بدي فوت لعند حبيب قلبي، لعند القبضاي ابو صياح. إيه غلطان تمام انت. هاي القهوة مشبوهة، لا تفوت احسن لك حتى ما تبهدل حالك. شو هالحكي؟ انت بتعرفني شي؟ لا ابدا. شايفني قبل هالمرة؟ لا. طلع فيي منيح، انا اسمي حسني البرزان. عاشت الاسامي. انا صاحب هي التاكسي. ايه بقى ابو صياح صاير معه جنان، عم يضرب الزباين. ولكن خجل على طولك، وقف قدام قهوته عم تستغيبه كمان. اخي انا ما بيهمني، انا رجال دغري، ما عندي لف ودوران. قل له انت وانا ما بخاف، الدغري ما بخاف منه. قل له لابو صياح حسني البرزان، احفظ الاسم، حسني البرزان صاحب التاكسي اللي برا حكى عنك هيك هيك هيك، انه مجنون وعم تبهدل الزباين. ولك والله عيب عيب. وينك؟ زود لك شوي من عندك، قل له سبك. واه شو هالبشر يا هو. خلاص فرط الحب بين حسني البرزان وبين ابو صياح. تاكسي. ابو صياح مرحبا. اهلين، ميت اهلين ابو العبد، ميت اهلين. كيفك؟ خطوة عزيزة والله. الله يخليك. تفضل تفضل استريح. اهلين وسهلين. ممنون. كيف صحتك، شلونك؟ الحمد لله. طمني عنك. اشكر الله يا ابو صياح، بس والله هزولي بدني هالبشر. ليش، خير ان شاء الله، شو في؟ لك يا خيي في هذا اللي اسمه حسني البرزان، حسني المرزان. إيه؟ تعرفوا شيء؟ ايه طبعا بعرفه، اخونا وصاحبنا. خيه الله يلعنه. باطل؟ خير في شيء؟ يا خيي ما في شيء، بس قال انه قهوتك.